المباراة. الحمد لله كنا حتى في نقاط ايجابية اللي خلاتنا نرتاحوا في ال classement، قدمنا بزاف، normalement sixième كا. الحمد لله وين تمكنا من الفوز باش نحضر المباراة القادمة، اتحاد الحراش في ميدانها، مباراة صعيبة جدا وين لازم نحضروها جيدا، وهذه هي، والحمد لله. شو تقولنا القيمة تاع الفوز تاع اليوم؟ حكينا الفوز تاع اليوم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد. الحمد لله حققنا ثلاث نقاط اليوم، نشكر الجماهير اللي ساندتنا اليوم. bon، المباراة كانت صعبة شوية، ما دخلناش في الماتش مليح مع الأول، والمهم والأهم أنه حققنا ثلاث نقاط باه نضمنوا البقاء باكرا ونلعبوا بأريحية. قعدتوا بابلين بالقدرات تاعكم الشوط الثاني، ما تقلقتوش حتى سجلتوا هدف. أكيد تبعنا تعليمات المدرب، قلنا ما تقلقوش واصبروا، قدمنا اللي علينا والحمد لله deuxième mi-temps جا الهدف وغاردينا score والحمد لله. مقابله صعيبة لكم اليوم الاربعاء. اكيد مباراة صعبه، اتحاد الحراش يلعب على الصعود، احنا نقدموا اللي علينا، ما نبخلوش على الفريق هذا، نديروا اللي علينا واللي مكتبها ربي مرحبا بها. شكرا.